معكم شباب شغبات معكم فيديو جديد ومعكم صفيان. اليوم أنها أشوفكم الطيور لعزلتهن هاي الوضعيات قدامكم. تعالوا شوية الدجاجة ما تعيش. وعندي ضمن كميات شوفوا هنا ولا ما راح ألبس البلالون لأن ما أكون سالفة فتح الباب وهاي. يا طيور طيرناها. أنا بس ما شوفوها بعد مخلف ماله بس ما أعرف كش ماله إذا بصرايات محمد. هاي طيور هاي طيور نصت. الطيور شفت البصراوي حبيت العب غسان خدته بنتين بعته هاي الزواج له. هذا بس ها شفتن بصور. ها طيور هنا باعوا الهن هاي كم ساعة ما ادري صار ساعة طيران. قبل هنا وصلنا نهاية الفيديو. إن شاء الله عجبكم لا تنسون اللايك ونشوفكم أشوفكم مقطع جديد. ودانا.